بكم ورجعت لكم الأنباء 24 الكندية العربية من جديد، وإفطار جديد، إفطار آخر. هذه المرة هذه عند إخواننا الأتراك. لماذا هذا الإفطار تدار على حساب الناس اللي أو زلزال تركيا وسوريا على شرف تضامنا مع إخواننا، وكذلك الشهداء اللي كانوا ماتوا الله يرحمهم، وكذلك تدار باش المساعدات تمشي إليهم. هنا إفطار الناس كتدفع واحد الثمن رمزي، ومن بعد كي يرسلوه لتركيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا لكم أنا صفرة شداد من أنباء 24 الكندية العربية. هذه المرة أرجع لكم إفطار آخر، إفطار عند إخواننا الأتراك. هذه المرة هذه لصالح جمعيات نظمت، جمعية تركية نظمت هذا الإفطار هذا لصالح إخواننا أو شهدائنا الأتراك وكذلك السوريين على إثر الزلزال اللي كان جرى هذه دابا تقريبا شي شهر هكاك. وهذا الإفطار هذا كاين أثمنة يعني رمزية لمساعدة إخواننا اللي مازالين على قيد الحياة وكذلك في وضعية صعبة. مرحبا بكم، وإن شاء الله نتمنى هذا الإفطار يدوز على أحسن ما يرام إن شاء الله الرحمن الرحيم. ومرحبا بكم في بلجيكا والأنباء 24 العربية الكندية العربية. أنا زهرة شداد. لكم هذا إفطار يعني جماعي انضمته جمعيات تركية لصالح شهداء زلزال اللي طرا في تركيا وكذلك في سوريا. وككل إفطار أو ككل حفل ولا بد خصو يجيو ناس متطوعين العمل، يعني العمل. ومن بين الناس اللي هما جاو ابني هو متطوع وطالب ومتطوع جاء مع أصدقائه كذلك باش يعاونوا الناس هنايا، وكذلك باش كما قلنا الأسر اللي كتكون مغتربة ولا بد خصها تعلم ولادها شنو هو التضامن، شنو هو التكافل، شنو هو المساعدة، أو باش يعلموهم شنو هو الإسلام، شنو الحاجة اللي علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. لهذا قلت أنا خير مثال ابني. أهلا زكريا. اهلا وسهلا، انا اسمي زكريا التيم، وانا جيت هنا بس نكون مفريبلر متطوع فريبلر، وانا جيت هنا نعاونهم مع كي كيديروا هذا الشيء افطار، بس نعاون هنا وكل شيء يكون مزيان. ومن بعد انا مازال هاد الفلوس اللي حنايا كنهزوا من هنا هي قليل بسيط، او هي كتمشي لسوريا ولتركيا مع الزلزال اللي طرا تما، لان داكشي علاش كنستعملوا داكشي باش نعاونوا الناس اللي تما فقيرين من يعني جالهم الدار وداكشي كلشي اللي مشات. ومازال بغيت نقول ديما حنايا درنا هذا الشيء، بس هي دابا هي رمضان، اذا بس كلشي يجي منها يفطروا الناس ومنها باش نتضامنوا معاهم، ومنها باش نتضامنوا معاهم ونعاونوهم وكلشي يكون كيضحك ومع جلو فاميلي وفريند وداكشي اصدقاء وعائله. وحتى الرسول صلى الله عليه وسلم حثنا على التضامن والتكافل. شكرا جزيلا زكريا. مع السلامه. مزيان.